السلام عليكم les DZ، كيف حالكم؟ J'espère que vous allez bien وفي صحة جيدة. مباشرة من مدينة سيدي بلعباس، الساعة تشير راها 7 صباحا. أو الترام فاتنا، عندي حسابي نروح بالترام، معليش راه 5 minutes، كل 5 دقائق كاين واحد ندورو منا. الطقس راه حامي، راها 7 تاع الصباح، درجة الحرارة راها تكون واحد 22 degrés هكا كله. واليوم راهم دايرين les températures غادي يوصلوا حتى 39 40 40 42، فهمت؟ صاي ولفنا هاد les températures élevées، 40 45 ولات عادي normal، راك في رقان، راك فاهم. اليوم السبت samedi، نقول لكم bon week-end les DZ تاعنا هنايا اللي راهم معانا و les DZ تاع الغربة كذلك. رانا بحي Faubourg Thiers. الناس راها راكدة دير la grasse matinée ال week-end، فهمت؟ Calme. نحن ذاهبين بإذن الله إلى مدينة وهران لقضاء حاجياتنا اليومية. دوكا غادي نروحو نقربو الترام ونروحو سوقرال سوقرال سوقرال. غادي نروحو مع les Schumacher parce que على période تاع les vacances ال train vraiment éviter تريسكي مع Schumacher وما تروحش في ال train في هاد la période، parce que يجي plein كيما par exemple تاع الصباح هذا تاع تلمسان ويدير retard ويجي plein وتروح واقف وواحد يدخل في واحد، تروح مع Schumacher معزز مكرم خير لك. و Schumacher اللي قالك تروح الصباح بكري parce que تانيك la période تاع les vacances وال week-end وكلش ما تلقاش les taxis كيما خطره اللي فاتت كانت 9 في بالي ولا مانيش عارف، ما كايناش طاكسيات. مسجد الكوثر اللي نصلوا فيه كل جمعه الحومه وين كبرنا، هذا المسجد ربانا، هذا المسجد وين تربينا. قلت لك كنت تفوت 8:30 9 صاي ما تلقاش طاكسيات. Alors اللهم تروح شوية بكري، راني غادي شوية بكري. Faubourg Thiers طريق تلمسان. نشرو ticket من تما، خاص هذيك l'appareil ما تمشى. Faubourg Thiers طريق تلمسان تاع كي كانت هذا الطريق بكري، هذه في الاشياء كي كانت قمت هذا تاع شوقفت انا هنايا في هذا القمت كاع فاكا، راك كنا نقول والله لاصيطه شكورنا هنا بوليطه، شا جمعنا شا لعبنا. إيه بلاصيطه تاني كانوا يخدمو فيها. صحيت خو، راهم بيديروا الشجر، راهم بيديروا الشجر تكاكو retard après 10 ans ولا مانيش عارف، parce que ما كانتش كيما هكا. كانوا بكري نعقل كانوا الشجر هنا، كنا نلعبو بيتشاك بين الشجرة والشجرة. Eh oui بلاصيطة براكة تاع la crème، فاطمة الروس، ليكون قريت فيهم في زوج هاد ليكونات، ابن باديس واخوة الزاوي. Faubourg تاع الحومه، تهويده تاع اللوندو، فرماجه، برقوقه. Eh oui، نقارعو الطرام، روحو مع الطاكسيات خير، خاطرش الاخر ماشي affaire train، ما درنا والو، train ما درنا والو خو. في la période تاع les vacances راه يفوتها، ماشي دايرين 5 wagons، même pas 4 wagons، ماشي 5، 4، ويجي مثل تلمسان ويزيد يرفد في هذوك كاع الفيلاجات، فهمت، ويزيد يرفد من بلعباس وعين البرد وكيقولوها وتليلات، يعني نقول لك هادو كاع يروحوا واقفين. باقي له 18 دقيقة، على 7:02، 18 دقيقة ولا 6 دقائق، مش على هذا ولا الآخر، فهمت؟ نروح مع شوماغا، jardin public، جنان بايلك، فهمت؟ والاخر باقي له 18 دقيقة، رانا بايتين هنا اليوم. الاخر راه جاي، نريحو ليها الصبروا، ان الله مع الصابرين. كنت قادر نحكم طاكسي انايا ومش عارف كيفاش غابت لي، بغيت نحكم الترام يحطني direct في السوقرا، السوقرا راك فاهم. اليوم الحموان، alors ما نقعدش نقعد ندير هنا، وما الصبحية بنادم يروح يشري صوالحه، فهمت، و éviter داك الحموان. mais بدينا علينا هذا العام يا معانا، كون عندي congé والله ما نقعد، والله كون راني congé كون تكريت سيمانه في البحر ولا. ال vote le 7 سبتمبر. ها هو الاخر راه جاي كذلك. انا كي شفت مكتوبة 18 minutes قلت سلام خي، رانا le 24 اوت، مداري نعقل انا من 15 اوت، صاي يقعد يبرد الحال، الطقس يتغيم، تصب ديك النو هذيك الغليظة، فهمت. دروك 24 اوت، اليوم 39 دايرين جوجل قال لك 39 هي يعني 45، فهمت. هذا كاع من الافعال تاع الانسان، هذا الحموان، السيارات، la pollution، les usines، consommation، كل وقيس، فهمت. هذا كاع من البنادم. Eh oui. ان شاء الله تحوسوا معايا les DZ، ديروا معنا un petit tour في مدينة وهران الصبحية. Je sais pas لا نقعد نفطر تما ولا نجي، المهم راكم معايا دائما وابدا، هاي تحوسوا معايا، لا متوحشين وهران يقصروا معانا، وان شاء الله دائما معانا، ما تروحوا لا هاك لا هاك، وهادو معانا. المهم les DZ بلا ما جا طرام نقول لكم تحياتي الخالصة اليكم باش ما نطولش عليكم، راه presque 10 minutes، فهمت. نقول لكم تحياتي الخالصة اليكم، نهاركم مبارك ان شاء الله، ونتلاقوا ان شاء الله في فيديو واحد اخرى ان شاء الله. هيا تحياتي les DZ، نهاركم مبارك، تحياتي. هو normalement راه جاي، انا بغيتكم ترافقوني حتى يجي الطرام. صوقرا شحال ساعة؟ 7:10، بين 7:30، عندنا 20 minutes. المهم هيا tout à l'heure les DZ، السلام عليكم، تحياتي.